شرفتنا يا فندم. هو ايه اللي شرفتنا يا فندم؟ ايه اللي انت بتعمليه ده؟ في يا عمر ايه اللي انت بتعمله ده؟ ايه اللي انا بعمله ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ فين دبلتك؟ ما هي في الشنطه عشان انت عارف انها بتزودني في الشنطه. طبعا بتزاولك، ما شرفتنا يا فندم. سيبها يا عمر. ايش خالص ولا اسمع صوتك على المطبخ، ما اشوفكيش هنا ابدا. نيكست. ربنا يصبرنا على ام الخطوبه في دي. يا عمر صوتكم جايب اخر المطعم. هو الحريم كده لازم تشكمهم من الاول عشان ما يتعودوش على الدلع. انت كده بتشكمها؟ عيب عليك، يلا في ايه؟ اجمد كده، في ايه؟ يا رب صبرني على العبط اللي انا فيه ده. نيكست. لا خلاص والله يا يوسف مش هكلمها تاني. اكلم مين يا عم؟ هي مين دي اللي مش هتكلمها يا عمر؟ لا يا عم بقى، كل واحد يشوف حاله وطريقه بقى يا عم، خلاص. انت بتعمل كده ليه؟ تكلم مين يابا؟ فهمت. ايوه الله ينور عليك، كل واحد بقى يروح لحاله وانا اطلع على الكاشير تاني. ما توحدوا الله يا جماعه بقى وصلوا على النبي، انتوا مالكوش غير بعض يا جماعه. تمام، انا هسيبها لك مخدره بقى واروح بقى فرع الشيراتون ولا وسط البلد، وربنا ما حد هيعرف لي طريق جره. انت عبيط ولا ايه؟ طريق جره ايه؟ ما انت لسه قايل الاماكن. اسكت انت، مش هسمع منك حاجه خالص. ها؟ ايه ده، هو انت هتسيبني هنا في فرع التجمع الخامس لوحدي؟ شو يا ماليش دعوه بقى. يا جماعه تجمع خامس ايه وشيراتون ايه؟ المدير عايزكم انتوا الاثنين في فرع وصل الدشور عشان الافتتاح الجديد. انا مستحيل اشتغل معاه في مكان واحد تاني ابدا. انت بتقول ايه يا يوسف؟ عيب والله العظيم، عمري ما اشتغل معاه. اوعى كده يا عم. طب ايه بقى، مش تعملي سندوتش برجر كده من ايدك الحلوين دول؟ زياده خس اكسترا تشيز والبصل المتقطع الفريش، يلا. وهجيب لك فرايز كمان. يا نهار ابيض. ده انت تأمرني. كده الحساب 99 بمناسبه افتتاح الفرع الجديد. طيب حلو قوي، طالما الشغل شغل يبقى انت مخصوم لك 5 ايام عشان انت جايه متاخر دقيقه وربع.